قومي يا زينب للحسن بالنديح قوم وخلي البواجي ونشفي دمعك المدفوح. قالت بلبسها وبخلي الجيب مشقوق وبصيح يا سكنة عريسك تفقدينه. عظم الله أجوركم. قال إلي بصندوق الحسن، جيء له بصندوق الحسن، أخرج قميص الحسن فألبسه إياه، ألبسه رداء الحسن، ثم ألبسه عمامة الحسن وجعلها بذؤابتين كهيئة المكفن. نظرت النسوة إلى القاسم فرأته بصورة المكفن ووجدت أنه أشد شبها بأبيه الحسن، فنادت وحسناه ومصيبته وقاسماه، ما جرى في الدهر كله مثل عرس ابن الحسن، ما جرى في الدهر كله مثل عرس ابن الحسن. لبس المظلوم عمه يوم تزويجه جفه، والذي مخضب جفوفه يجر ونه وينتحي، أوقد الصيوان عرسه نار حزن تشتعي. وإمامه زينب تنظر إلى أخيها، قالت أخي ماذا تريد أن تصنع وقد ألبست القاسم لباس الزفاف، ولكن من يزفه معك يا أخي؟ وإذا بالحسين يتوجه ناحية المشرعة ينادي أخي عباس، نور عيني عباس قم معي لزفاف القاسم. يا اللي على النهار نايم انهاض يا قمر هاشم، يا اللي على النهار نايم انهاض يا قمر هاشم، تعالي لزفة الجاسم وجيب لنا خضاب بنزفها. صوتك ها. وجيب لنا خضاب بنزف يا الطايح بلا شفن، يا ظنوة أخوه يحسن، يا الطايح بلا شفن، يا ظنوة أخوه يحسن، تعالي لزفته الحين وجيب لنا خضاب بنزفها. اي صوتك ها. وجيب لنا خضاب بنزفها. يا اللي سهم في عيونه وعبسه، يا اللي سهم في عيونه، أخوك أنت اللي ذي تعينه، أجيب الثوب لسكينه، أجيب لنا خضاب بنزف هالشباب، أجيب لنا خضاب بنزف هالشباب. يا اللي قطعة وزنوده خلي الراية مشدودة، ومجدك يا الأخو عودة، أجيب لنا خضاب بنزف هالشباب. إيه
وجيب لنا خضاب بنزل تعالي انت وعلي الاكبر وجيب الورد والعنبر وحط بالخيمة الانوار وجيب لنا خضاب بنزف هالشب اي صوتك ها وجيب لنا خضاب بنزف بأبي وأمها وش عندك بعد يا أبا عبد الله يالذي على المشرعة ظلت رمية جثت هذا جاسم زفينا هذا عاين زف كان يا كبش الكتيبة بيك للنهضة فزع إخوانك الثورو عجل زفو هل وصل زفاف وانا مفروض ما عندي بس حريم الجر وانا والقلوب مفتتة عظم الله أجوركم بعد وش عندك يا أبا عبد الله آيس من الرجال جاء ناحية النساء بأبي وأمي شمس أفق العلا ما زغت بالكسوف لمصاب جرى في عراس الطفوف إذ مضى ابن النبي بفؤاد كئيب نادي بين بالرجال صرعان بالكثيب يا أبي الفضل قم يا حبيب حبيب لنزف الشباب في عراس عظم الله أجوركم هذا ما كان من الحسين أما ما كان من زينب جاءت للبنت المسمى قالت لها قومي معي إلى أين يا عمة لنزفك على القاسم وإذا بها تقول وأي زفاف هذا ألا تنظرين إلى عمي العباس ما لي عين يا عمة أنا ما لي عين يا عمة أعرس وين ما لي عين يا عم أنا ما لي عين يا عم وين وين هالأعراس أعرس وين بطل عباس على المسنات بلي راس غريق بفيض من دمه أنا مالي عين يا عم عرس وين ولي بارك الله أنا مالي عين يا عم أعرس وين أنا سمحوا لي ثلاث ساعات أروح الجانب المسناد أشوف الولي حلامات وأصبغ راسي من دمه أنا مالي عين يا عم أعرس وين ولي مذ أنا مالي عين يا عم
أعرس وين بعد يا مؤمن وين أوديك؟ ها أنقلك، ها تفصيل المصرع غدا بإذن الله، أوديك إلى الأم الفاقدة بأبي وأمي رملة. لما جيء بالقاسم مضرجا بدمائه، وإذا بالإمام الحسين يضجعه بجانب علي الأكبر، نظرت هذه الأم الفاقدة نظرت بأبي وأمي إلى القاسم بهذا الحال، وش قالتها؟ أني أم الشباب أبكي ومن عيني الدمع ساجم، لا ترحل يا بعد أهلي وارحم حالي الجاسم، لا ترحل يا بعد أهلي وارحم حالي الجاسم. اسمع الأبياتها، ربيتك وكنت أحلام ليلة زفتك أفراح، وعلق لي الزفاف شموع وبضيطة لتك أسراح، صعب أوصف إلك جرحي هذا اليوم لا أشرح، خاب الأمل بعيوني والله بحالتي عالم. وش حالك الأم يا رملة؟ ما تتمنى يفجعها بالموت يخليها، وعليه تظل تتحسف وهم تصفج أياديها، ورملة فجعها جاسم خلاها بواجيها، تمنيتك تفرحني ترد لي الخيم سالم. بعدها مواساة إلى كل أم فاقدة يا مؤمن، إلى كل من فقد شبابا، الله يحفظ الشباب من كل مكروه. وكأن هذا القاسم بأبي وأمي عند لسان حال، شنو لسان حال يا مؤمن؟ يما ذكريني من تمر زفة شباب، للعرس محروم حنتي دم الموت، يما ذكريني عليك يا شباب من تمر من العرس محروم حنتي دم المحصى، شمعة شبابي من يطفوها، شمعة شبابي من يطفوها حنتي دمي والجفن دار التراب، حنتي دمي والجفن وجع من ثدي النيبة راضيع بصافي الحليب، وبها الشهادة
صاري لي قسمة ونصيب من ثدي النيبة راضي بصافي الحليب وبهالشهادة صاري لي قسمة ونصيب سكنة بمصابي خلي واسوها سكنة بمصابي خلي واسوها حنتي دمي والجفن دار التراب يما يما ذكريني من تمر زفة شباب للعرس محروم حنتي دم المم شمعت شبابي من يطفوها شمعت شبابي من يطفوها حنتي دمي والجفن دار اوجع حنتي دمي والجفن يومي المبارك اصبح لي ديني شهيد وافزع لي عمي من يظل بالطف وحيد يومي المبارك اصبح لي ديني شهيد وافزع لي عمي من يظل بالطف وحيد رمله بمصابي خلي واسوها رمله بمصابي خلي واسوها حنتي دمي والجفن دار التراب يما يما ذك من يطفوها حنتي دمي والجفن أهلي وصاني بالوفا يوم الطفوف من دم وريدي يصبح خضاب تشوفوف أهلي وصاني بالوفا يوم الطفوف من دم وريدي يصبح خضاب الجفوف هذه وصيتي يالتي سمعوها هذه وصيتي يالتي سمعوها حنتي دمي والجفن دار التراب حنتي دمي والجفن دار